السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. مرحبا بكم فيديو جديد. اليوم ان شاء الله كيف ما شفتوا معنا غادي نحضروا معكم واحد لي سيجار بحشوه اقتصاديه وكيجيو مقرمشين وزوينين بزاف. فخليوكم معنا باش نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. الا كنتو اول مره كتشاهدوا الفيديو ما تنسوناش من لايك ديالكم، تشتركوا في القناه وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم دائما كل جديد، وما تنسوناش من التعاليق الزوينين ديالكم. ونبداو معاكم بالمقادير وطريقه التحضير. على بركه الله استعملنا 5 الكيسان ديال دقيق الفرص، طبعا نوعيه مزيانه، نوعيه ممتازه. عندنا رشيشه ديال الملح على حسب الذوق. عندنا راس معلقه كيف ما شفتوا ديال الخماره ديال الحلوى. غادي نضيفو معلقه ديال زيت المائده، وعندنا معلقه ديال العسل. بالنسبه لينا حنا يعني تقدروا تستعملوا السكر سنيده في بلاصه العسل. وهنايا ضفنا معلقه ديال زيت المائده كيف ما قلت لكم قبل. صافي وغادي نبداو كنجمعوا كلشي بالماء. طبعا الماء اللي يكون شي شويه دافي، يعني ماشي سخون وماشي عاوتاني بارد، حيت دابا شي شويه الحال برد، هذاك الشيء علاش. صافي هنايا غادي ندلكو العجينه ديالنا مزيان حتى يتجانسوا لينا المكونات كاملين اللي ضفنا، وغادي نرجعوا معكم باش نشوفوا الكماله. انتما كيف ما غادي تشوفوا معانا راه العجينه تبارك الله جات مرخوفه كيف ما كتشوفوا، يعني ما كتلتصقش ولكن في نفس الوقت رطبه بزاف. بهذه الطريقه هذه وهذا القوام هذا خصها تكون. هنايا مباشره درناها في واحد البواطه، دهناها بالزيت. تقدروا تخليوها غير في بلاصتها وتغطيوها ببلاستيك، وغادي نخليوها بما نوجدوا الحشوه اللي غادي نعمروا بها هاد لي سيجار ديالنا. هنايا عندنا البصله والفلافل، عندنا فلفله خضراء، فلفله حمراء. غادي نديروهم في واحد المقيله باش يتشحروا. احنا حاولنا اننا نديرو يعني شي حاجه اقتصاديه على قدر المستطاع باش كل شيء يقدر يجرب هاد الوصفه هذه، وان شاء الله راه غادي تصدق معكم من اول مره. هنايا ضفنا تقريبا 2 معالق ديال زيت المائده، رشيشه ديال الملحه، وغادي نبداو نحركو في نشحروا عفوا في الفلافل. هانتوما كيف ما كتشوفوا هنايا ملي دبلوا عاد غادي نخلطوا مع بعضياتهم. بالنسبه لينا حنا ضفنا يعني كمرحله اختياريه تماما، يعني لا كانت تضيفوها لا ما كانتش بلاش. ضفنا الكفته ديال الدجاج، اولا تقدروا ديروا الكفته ديال اللحم، اولا المهم تقدروا تخليوها غير هكذاك، اولا تقدروا ديروا الطون. المهم هاد المرحله هذه كيف ما قلت لكم قبل راها اختياريه تماما، ماشي مضطرين انكم تضيفوها. صافي هنايا وكنشحروا كلشي مزيان مع بعضياتو. وبما طابنا ديك طابتنا عفوا ديك الكفته ديال الدجاج، غادي نبداو نضيفوا التوابل. عندنا التحميره، الخرقوم، سكينجبير، البزار، شي شويه ديال الكمون. وهنايا ضفنا معلقه ديال مركز طماطم، وضفنا شي شويه ديال الزيتون اللي زولنا له العظم، حيدنا له العظم وقطعناه بهذه الطريقه. هنايا غادي نضيفوا شي شويه ديال البودره ديال الثوم. صافي وغادي نخلطوا المكونات. وهنايا درنا شي شويه، وهنايا ضفنا واحد المعلقه صغيره ديال العطريه ديال الدجاج. صافي غادي نخلطوا المكونات كاملين مع بعضياتهم مزيان مزيان حتى يتجانسوا لينا المكونات. عاد هنايا كيف ما شفتوا ضفنا القزبر والمعدنوس. صافي وغادي نخلطوا مزيان حتى يتجانسوا لينا المكونات مع بعضياتهم. كيف ما شفتوا راه درنا شي شويه ديال الزيت. صافي هنايا من مور ما كملنا التحضير ديال الحشوه اللي غنعمروا بها هاد لي سيجار هادو، غادي نرجع معكم العجينه. شوفوا تبارك الله العجينه راها ناجحه خفيفه وزوينه بزاف. هنايا غادي
نديروهم كويرات. طبعا الحجم ديال الكرات كيبقى اختياري ليكم نتوما. من الاحسن حنايا درنا الكرات كبار، ولكن غادي تشوفوا معنا في خلال مراحل ديال التصوير علاش درناهم هكذا كبار. انتم غادي تشوفوا معنا هنايا من مور ما غادي نكملوا كامل الكميه ديال العجينه اللي عندنا. هنايا راه تقريبا عطاتنا 5 ديال الكويرات. هانتوما كيف ما كتشوف غطيناهم بالسلوفان، وغادي نخليوهم يعاودوا يرتاحوا غير واحد شويه. هاد العجينه هادي ما تخافوا منها ما والو، حيت ما فيها لا خميره لا والو. بالنسبه لهاد المرحله هادي درنا معلقه ديال النشا مع الزبده وغادي نخلطوهم مزيان. هذا هو السر ديال التقربيشه ديال العجينه اللي غادي تجي من بعد فاش غادي طيب. الصراحه راه جاو مقرمشين غزالين زوينين بزاف. هانتوما كيف ما كتشوفوا درنا معلقه صغيره ديال النشا مع الزبده، وعندنا طبعا الزيت اللي بالاستعانه ديالو غادي نبداو نطلقوا في دوك الكويرات. هانتوما كيف ما كتشوفوا معنا طبعا العجينه راه ما شاء الله ناجحه وغزاله وزوينه بزاف. هنايا كيف ما كتشوفوا معنا بدينا كنطلقوا الكرات بهذه الطريقه. كيف ما كتشوفوا كنحاولوا اننا نرققوهم مزيان. من بعد عاد غادي نضيفوا النشا والزبده اللي صايبناها قدامكم. كنتمنى ان الفيديو يكون موضح ويكون كل شيء باين قدامكم ان شاء الله. صافي هنا كيف ما شفتوا راه كنطلقوها مزيان. هنايا جبنا الحشوه اللي كنا صايبناها معاكم. هانتوما كيف ما كتشوفوا هنا من مور ما كملنا الكرات ديالنا كاملين درناهم على شكل مسمى المربع. فغادي نبداو نطلقوه بهذه الطريقه هذه كيف ما هو موضح قدامكم، وغادي نبداو كنعمروا بالحشوه. وهانتوما غتشوفوا معنا الطريقه كيفاش غادي نديروا ليهم. يعني عا كنحاولوا اننا نطلقوها مزيان. هانتوما كيف ما كتشوفوا هنايا حاولنا نديروا الخط اولا الحشوه كنديروها في واحد الجهه وكنغطيوها بالعجينه كيف ما كتشوفوا، كنحاولوا اننا نحربلوها هكذا. صافي وهنا كنحبسوا وكنجيو للطرف الاخر وكنديروا نفس القضيه. هانتوما كيف ما كتشوفوا وغادي نغطيوها عاوتاني بالعجينه وغادي نديرو على شكل سيجار طويل. ومن بعد غادي نقطعوهم من الوسط كيف ما غادي تشوفوا معنا دابا في هذه المرحله هذه. صافي هنا غنقطعوهم بديك الجراره. ها انتم كيف ما كتشوفوا. طبعا تقدروا الا بغيتوا تخليوهم هكذاك طوال خليوهم، الا بغيتوا تقطعوهم ولا ديروهم صغارين لكم الاختيار. صافي غادي نستمروا بنفس الكيفيه. هنا راه مباشره كنزلوهم فوق اللاطه ديال الفران. صافي هنايا وغادي نكملوا اولا غادي نستمروا بنفس الكيفيه حتى غادي نكملوا الحشوه ديالنا كامل اللي عندنا. وغادي نكملوا الحشوه اللي كاينه عفوا. كيف ما كتشوفوا هنايا في هذه الحشوه هذه راه درنا واحد شويه ديال الفرماج. حنا بالنسبه لينا كان عندنا الفرماج موتزاريلا. نتوما تقدروا ديروا فرماج حمار، تقدروا ديروا المتوفر عندكم. هانتوما هنايا ملي كملناهم كاملين دهناهم بشويه صفار د البيض اللي درنا فيه شي شويه ديال الخل غير على قبل باش يتحيد لنا داك الصفر ديال البيض. هنايا مباشره كيف ما كتشوفوا كنبداو نقطعوهم. حنا الصراحه بغيناهم هكذا صغار داكشي علاش قطعناهم. نتوما تقدروا حتى طيبوهم عاد تقطعوهم. طبعا كيبقى لكم الاختيار في الطريقه اللي بغيتو يكونوا بها هاد لي سيجار هادو. صافي هنايا كيف ما كتشوفوا قطعناهم. صافي مباشره غندخلوهم الفران. صراحه راه جاو زوينين بزاف ومقرمشين بسبب هذيك الخلطه السحريه اللي درنا ليهم.
وصافي هذه كانت الوصفة ديالنا ديال اليوم. كنتمنى انها تنال اعجابكم كما العاده. ما تنسوناش عفاكم اللايك ديالكم، تشتركوا في القناه وتضغطوا على زر الجرس، وما تنسوناش ملي مرطير الغزالين ديالكم وبصحه والراحه.